الرأي تاعي شي حاجة اللي تتعود أكثر من مرة، يعني تيبان لي أنا مذنب وصافي، المرة الأولى المرة الثانية المرة الثالثة يعني مذنب، شوف واش مريض نفسانيا ما عرفتش، هادشي اللي بان لي وصافي. لا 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 والله اللي عالم، هادشي اللي كان هادشي اللي عندي ما نقول أخت. وأنا كيبان لي مادام هادشي كيتعاود مع سعد إلا و كاين أعداء النجاح موراه، كاين الناس اللي كيحاربوا اللي كيحاولوا. أنا جبونس هكذا ما ماشي سيغ، ولكن جبونس كاين شي حاجة من هاد القبيل هذا، انه ما يمكنش تبقى تعاود معاه نفس القصه. سعد مثال ديال مغني ناجح، شاب ناجح، كيرفع من المستوى ديال اغنيه مغربيه شبابيه، يعني انسان ناجح في حياته ضروري غيكون عنده اعداء ديال النجاح، فهمتي؟ جو بونس هكذا تقدر تكون مؤامره ما عرفتش، ولكن سعد ممتاز، انسان ظريف، و زعما ماشي واحد زعما باقي صغير ولا يدير داك الشيء، ماشي مدارس بصح، يعني داك الشيء مؤامره حيت هو نجم و كبير بزاف. داكشي هادشي اللي وقع لسعيد المجرد زعما كاين ما لا يعقل، النوبه الاولى والثانيه والثالثه، يعني ما ماشي عايش شي عائله اللي هي ديال هاد المشاكل هادي، ولا يعني ولد عائله للاب ديالو ولا الام ديالو، يعني ناس نقيين وهو حتى هو نقي، يعني هادشي ولات فيه علامه استفهام، واش هادشي بصح ولا شي حاجه تابعه، فهمتي؟ يقدروا يكون حيت السيد باقي صغير وعطى راه عطا تبارك الله، ماشي غني على التعريف، ونتمناو له شي حاجه اللي هي زوينه بحياته، ما هادشي هذا راه ماشي ديالو هو. سعد المجرد الحقيقه ما يستاهلش هادشي اللي وقع فيه، باسكو هو شخص زوين بوغوس وعنده الفلوس كيعرف يغني، وما يستاهلش هادشي كامل، حساده كاينين، وهادشي كلشي بوليتيك سياسه، نورمالمون سي با نورمال سي سكي سباس، سي با جوست، نورمالمون هادشي اللي وقع له راه غير داكشي سياسه، كلشي سون جالو دو لوي، فهمتي؟ السيد عنده كلشي، اي شونت اون شونسون الى دي 30 مليون دو فيو او بو دو ان موا دو موا، دونك سي سيكسبليك لو بروبليم، تو بس سي كو لا جالوزي، دونك ما عنديش هادشي اللي نقدر نقول لك دابا في هاد الحال، في هاد النهار وفي هاد الوقت وفي هاد الساعه. كاين بان داكشي غير سياسه، غير شاف بنادم طالع بزاف، نيفو طالع بزاف، طيحوا صافي، شافوا بنادم واصل بزاف، دار له شي فخ، غير فخ هذا، انا متاكد 100% غير فخ هذا. ما تنساش تابونا في لاشين وتاكد بالجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هاد بريس.